السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مهندس سمير رجب يحييكم من شركة جرين جولد. أهلا وسهلا بكم. لو لسه ما غيرتش الأبقار، الخرايط القديمة اللي هي كلها قائمة في القطر المصري، وأغلبية المربيين لسه ما زالوا بيحتفظوا بها، يبقى فاتك الكتير. النهاردة بنحاول نغير الفكر ونقدم السلالات الهولشتاين الألماني البيور عالية الإنتاج للألبان. ديت عجلات تحت العشار لو عاوز تبدأ مشروع، أو إن أنت عاوز تغير الأفكار اللي عندك. طبعا ممكن تبدأ بالعجلات اللي تحت العشار، وطبعا النتائج بتاعة الأفكار ديت معروفة لدى الجميع. وزي ما انتم شايفين طبعا من أحسن السلالات وأجود السلالات البيور عجلات هولشتاين بيور ألماني، أوزان 250 300 350 كيلو. كل الفئات موجودة على حسب قد مقدرتك. النهارده البقرة البلدي أو الخليط البلدي الفايدة منها غير مجزية، بس لأنها يعني إنتاجها من الألبان من 4 ل7 كيلو، أقصى حاجة 10 كيلو. في حين إن الإنتاج بالنسبة للأبقار الهولشتاين الألماني أول موسم 30 كيلو، وطبعا بتزداد معاك لغاية 50 أو 55 كيلو مع موسم أو مواسم الولادات، اللي هو الموسم الثاني والثالث والرابع، وهكذا. الأبقار الهولشتاين المدة اللي هي الولادية بتاعتها أو العمر بتاعها من 9 ل10 سنوات. طبعا دي أبقار السيمنتال المعروفة، وطبعا الأبقار الهولشتاين. لكن احنا النهاردة المتواجد عندنا إن شاء الله أبقار هولشتاين فقط، سواء من أول العجلات اللي هي الرضيعة الهولشتاين. برضو لو حد عنده أبقار حلابة ايا كانت بقى، هولشتاين ابقار مستورده، ابقار بلدي، وعاوز يحمل عليها عجلات هولشتاين عشان يستفاد بالسلاله، موجود من عمر 15 يوم الى غايه 3 شهور 90 يوم او 100 يوم بعد الفطام. موجود برضو عجلات من 4 ل5 شهور، موجود عجلات 7 و8 و11 شهر، موجود عجلات 16 شهر اللي هي احنا عرضناها من شوية، اللي هي تحت العشار. طبعا الأبقار الهولشتاين اللي هي العشار عندنا عشار 6 و7 و8، وطبعا السعر بيتحدد على حسب العشار بتاع الأبقار. طبعا شركة جرين جولد بتلبي لك كل طلباتك. دي عجلة أم مريار اهيت، تمام، من أعلى السلالات، بسم الله ما شاء الله. طبعا الرأس الهرمي، السلالات اللي هي البيور. وعندنا العجول برضه اللي هي الهولشتاين من عمر 15 يوم إلى بعد الفطام. طبعا اللي عنده أبقر برضه عاوز يحبل عليها عجول ذكور برضه موجودة. اللي عاوز ياخد عجول عمر شهر موجود أو عجلات. اللي عاوز ياخد عجلات عمر شهرين أو 3 90 يوم برضه موجود إن شاء الله. اللي عاوز ياخد ما بعد الفطام برضه موجود كل طلباتك. عاوز تخش على التسمين مباشرة بتاخد العجول اللي هي الأوزان عندنا من 100 لغاية 130 كيلو. دي برضه بعض نماذج العجلات اللي هي العجلات الهولشتاين ما بعد الفطام، يعني عمر 4 5 شهور. وفيهم برضه عجلات عمر 100 يوم أو 110 يوم. طبعا بالنسبة للعجلات بتنباع بالعمر أو بالمدة أو حسب الحجم. بالنسبة للعجول الذكور في منها اللي هو لغاية الفطام ده بيتباع بعمر اليوم. وبعد كده اللي هي الأوزان من أول 80 85 لغاية 130 بتنباع بالأوزان حسب الوزن. دي عجلات عمر 3 شهور، دي عجلات عمر 4 شهور أو 100 يوم برضه موجودة إن شاء الله. طبعا النهاردة النتايات الصغيرة الرضيعة فرصة لأي حد على قد الإيد عاوز يشتري عجلة هولشتاين أو نفسه إن هو يقضي السلالة ديت. فطبعا موجودة إن شاء الله، متاحة دلوقتي، لأنها طبعا مش في كل الشركات بتبيع عجلات أو إن هي بتقدم، لأن إحنا خدنا على عاتقنا تنمية الثروة الحيوانية إن شاء الله. فعشان كده بنحاول على قدر الإمكان نساهم في الدعم ده، بحيث إن إحنا بنقدم لك كل الفئات اللي أنت عاوزها، من أول العجلات ال15 يوم إلى غاية عمر الشهر.
شهرين 3 شهور، حسب ما حضرتك تحب او حضراتكم تحبوا، او المربي ان هو يحاول ان هو ياخد على قد الايد. مفيش حاجة طبعا صعبة قدامه، كل الحاجات متاحة. يعني اللي يقدر يشتري بقرة عشار، اللي هي العشار 6 أو 7 أو 8، بيشتري برضه، ده بيختصر الطريق. أو أقل شوية الفئة معاه ما تسمحش، بياخد العجلات اللي هي تحت العشار، الأوزان 300 350 كيلو. أو عاوز ياخد العجلات الفطام، وطبعا بتخش على بداية النمو السريع على طول بعد الفطام إن شاء الله، على علف 19% تسمين في الأول، وبعد كده بيبتدي يفصل التسمين ويديها الأعلاف اللي هي الجاهزة لعمليات العشار، عشان خاطر المبايض تشتغل ويبقى عندها